السلام عليكم. بالدموع زوجة عمر لطفي الفنانة فرح الفاسي تبكي بحرقة أمام قبر والدتها وحالتها جد مؤثرة. وحمى كان وحمى علمنا وحمى سبقنا بالإيمان وحمى رضي جميع المسلمين والمسلمات يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك. ووجهت الفنانة فرح الفاسي رسالة لوالدتها الراحلة وذلك عبر أحدث منشور لها عبر حسابها الرسمي بإنستغرام. وعمدت الفاسي على نشر مجموعة من الصور التي جمعتها بوالدتها ووالدها الراحلين، أرفقتها بتعليق جاء فيه: وداعا يا أمي بفراقك، يا أمي فارقني الأمان، أحسست بغربة في الزمان والمكان، ذهبت وذهب معك كل الحنان، يا ربي صبرني على فراقك الحمد لله، وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. وأضافت: اللهم اجعل قبر أمي وأبي روضة وبستانا في نعيم دائم ودار خلد تحت ظل الرحمن. اللهم اجعل عن يمين والدي نورا حتى تبعثهما آمنين مطمئنين في نور من نورك. ويشار إلى أن فرح الفاسي قد فجعت قبل حوالي 5 أيام بوفاة والدتها وذلك عقب سنة على رحيل والدها.